السلام عليكم. اليوم عندنا مراجعة ديال الدرس السادس اللي كنا شفنا فيه أول حاجة اللي هي ال gradient. ال gradient اللي كتكون هنايا كنقدر نعدل بها التدرج ديال الألوان. قلنا التدرج ديال الألوان عنده مودات، مثلا اللي كيمشي من اليمين للشمال اللي هو هنايا ال mode الأولاني، ال mode الأولاني. ال mode الثاني اللي هو الدائرة، تكون عندي دائرة وعاد كيمشي تدرج الألوان كيرجع أزرق. كاين هذا اللي كيجي بحال الإضاءة، كاين هذا اللي كيجي واحد ما بين جوج. مثلا نزيد واحد اللون هنايا، هذا كيجي ما بيناتهم ما بين جوج. وكاين هاد النجمة هادي باش كنقدر نعدل النجمة. هادو هما المودات اللي كنا شفنا ديال ال gradient. قلنا لا بغينا نبدل الالوان ديال ال gradient فين نمشيو؟ نمشيو لهنايا ونبركو فيها. لا تبرك فيها اول حاجة طلع لك هي هاد الجروبات هادو. هاد الجروبات فحال ال shapes اللي كيكونوا عندنا ديال ال custom shapes اللي هما هنايا بحال هادو. هنايا عاطينا فوتوشوب، عاطينا مجموعة ديال التدرجات ديال الالوان standard على حسب اللون. مثلا reds فيهم تدرج الالوان ديال الاحمر، orange فيهم تدرج الالوان ديال ال orange، greens فيهم تدرجات الالوان ديال الخضار، كل واحد وحسب. واول واحدة هاد ال basic هادي كتكون فيها الالوان اللي عندي انا هنايا. مثلا عندي هنايا هاد الموفي هذا والزرق، ها هو تدرج الالوان ديال الموفي والزرق. ولا كان عندي مثلا هنايا صفار وخضر، القى هنايا صفار وخضر. ديما هاد الاولى كنلقى فيها تدرج الالوان اللي محطوط انا عندي في الالوان هنايا. مثلا ملي كتبغي تبدل كتبرك هنايا، ومثلا نختار مثلا شي واحد زرق، اختار زرق، تعدل OK، تعدل التدرج ديالك. نعدل ال mode العادي. هنا كتجبد وكتمشي على حسب نتينا فين بغيتي تدرج الالوان ديالك. دابا لا عدلتو هيدا غادي يطلع تدرج الالوان من هنايا لهاد الراس هنايا. لا هودتو هيدا غادي يهود عاوتاني الزرق والخضر هنايا. لا بديت من هنايا يعدل لي بحال هيدا على حسب من كيفاش بغيت تدرج الالوان ديالي. عاوتاني بغيت انا نزيد شي الوان ديالي خاصة، كنبرك على هاد المربع جوج مرات وكنبدلو اللون، نعدل OK ونبدلو عاوتاني هنايا، نعدل OK. كنقدر نعدل عاوتاني التدرج ديالي. ولا بغيت مثلا نزيد شي حاجة كنقدر لا نبرك هنايا ملي كيطلع لي هاد اليد هادي كنقدر نزيد الالوان شحال ما بغيت. ملي كنبغي نمسح كنجبد فيها وكنحيد، كنجبد ونحيد، جبد ونحيد، جبد ونحيد. هادو كنقدر نبدلهم مثلا اللون. عدل OK، عدلت هيدا غادي تعدل لي عاوتاني تدرج الالوان ديالي. صافي هادشي اللي كنا شفناه في ال gradient. تحت منا كاين واحد الحاجة اخرى شفناها اللي هي ال paint bucket tool. هادي كيفاش قلنا كتحط لي اللون. دابا ال texte عندي هنايا نقدر بهاد ال paint bucket شنو نعدل. ملي نبرك فيها في الاولى تعطيني هاد العلامة ديال ال block، يعني ما يمكنش. خاصني نحاول ال texte ديالي اللي هنايا، خاصني نحاولو من texte انني نقدر نبدلو ال font، انني نقدر نبدلو ال character، خاصني نحاول الكتلة بحال الشكل. اللي نبرك هنايا يقول لي واش بغيتي نعدلو rasterize، واش بغيتي نعدلو rasterize ال texte ديالي. rasterize هي نرجع الشكل من ال texte نرجعو كتلة. تبارك الله تقولوا rasterize. حضي معايا هنايا شنو يوقع، غادي تبدل، غادي ترجع من ال texte، من العلامة ديال ال texte ترجع بحال التصويره. دابا هنايا نقدر نبدل مثلا اللون، نقدر نرجع هادي زرقاء، نقدر نبدل نرجع هادي خضراء، نقدر نبدل نرجع هادي صفراء، نرجع هادي حمراء، اورنجيه، على حسب. انا نقدر نبدل الحرف ديال كل واحدة كيما بغيت. هيدا كنقدر نبدل مثلا الالوان الاحرف مثلا. حاجة اخرى شفناها في الدرس ديالنا اللي فات اللي هو ال blend mode. ال blend mode قلنا كيفتح لي واحد المجال اللي هو كبير اللي هو الدمج، كيفاش ندمج مثلا شي تصويره في وسط من شي حيط مثلا، كيفاش نعدل ال mockups، كيفاش نعدل بزاف ديال الحاجات. الدمج اللي هو كيبدا لي من هنايا، من هذا ال blend mode هنايا. هادو قلنا شنو هما؟ هادو قلنا اضاءات. الاضاءة ديالني قلنا خدينا مثلا مثال ان عندي مثلا شي PC محطوط، لا تبدلت الاضاءة مثلا كانت الاضاءة ابيض غيبان لي ديك الكحل اللي في ال PC غيبان لي في شكل، ولا بدلت الاضاءة الزرق ديك الكحل نفسه هو واخا نفس اللون، ولكن الاضاءة اللي غادي تبدل لي اللون ولا المنظور ولا الشوفه ديالي لديك اللون هذاك. هذه نفس الحاجة هنايا، يعني كنقدر نبقى نبدل الاضاءة. ملي كنبدل الاضاءة كيوقع لي تفاعل ديال الشكل مع الاشكال بحال اللي كيتدمجوا لي، كيتبدل لي اللون. شتي بعض المرات كيرجع مثلا كيدمج، كيرجع الزرق والحمر، كيعطي مثلا ديك ال rosé ولا الموفي. المرات على حسب الاضاءة ديالو. هادو قلنا كيتعاملوا مع اللون كحل، هادو كيتعاملوا مع اللون بيض، هادو كيتعاملوا مع الالوان. حتى هادو الالوان عاوتاني كل وحده بوحدها، كنشوف على حسب الاضاءة اللي بانت لي مزيانه وعلى حسب الاستعمال ديالي وشنو خاصني نعدلها. قلنا واحد من الاستعمالات ديال الاضاءة هي قلنا بال blend mode كيفتح لي المجال ديال الدمج. الدمج اللي كنقدر نعدل به ال mockups. ال mockups شنو هما؟ هو ملي كنعدل مثلا شي design ديال شي تيشيرت ولا design ديال شي cosmétique ولا design ديال شي حقيبة ولا شي حاجه، المشتري ديالي كيبغي يشوف كيفاش يجي ديك ال design في الحقيبة ديالو ولا في التيشيرت ديالو ولا في المنتوج ديالو. هادو هما اللي كيجيو الدار ال mockups. ال mockups هي تحط ال design ديالك في شي حاجة اخرى، تحطو في شي produit. عاوتاني نفس الحاجة كنقدر مثلا كنعدل ال pattern في شي حيط، نعدل مثلا الجرافيتي في وسط الحيط. دابا في عوض ما يكون عندي حيط عادي نعدل فيها ال design ديالي. وبزاف ديال الحاجات اللي كيعدلوا منها ال blend mode. مثلا بحال اللي كنا شفنا في القسم ديالنا كيفاش نعدل مثلا نخلط هاد الجبل هادي مع هاد البحر هادي باش كيبان لي واقع ان الجبل كاين تما. قلنا دابا هنايا، دابا انا عندي تصويره ديال الجبل وعندي تصويره البحر وبغيت ندمجهم مع بعضياتهم، كيفاش غادي نعدلها؟ نحاول نجيب تصويره البحر ديال الجبل، غادي نحطها في البلاصة اللي بغيت على حسب فين ما بغيت. نحاول نبدل ال blend mode، شوف ال blend mode اللي غادي يرجع لي ديك الجبل يبان مزيان. مبقاش مثلا انا عجبني هذا ولا هذا، نختارو هذا. دابا شنو غادي نعدل؟ عندي واحد الزيادة هنايا في البحر خاصني نحيدهم. شنو خاصني نعدل؟ خاصني نعدل ال mask. دابا ال mask عندي كلشي بيض، شنو خاصني نعدل؟ الا بغيت دابا كلشي بيض يعني كلشي كيبان، يعني الا بغيت نمسح باش خاصني الاول، خاصني الاول بكحل. اللون ديال ال brush كيكون غير الفوقاني، متاكد ان هاد الكحل ماشي هاد الكحل اللي كيكون هنايا، ماشي هاد 0F 0F، خاص يكون دائما الكحل اللي فيه 0 0 0 0 0. دابا كنقدر نمسح، هو كيمسح لي. هي ملي كنسالي المسيح ديالي دابا بطبيعة الحال هنايا ما كلشي ساليت، مثلا نقدر نعوض الإضاءة، نقدر نعوض الظلال، نقدر نعوض بزاف ديال الحاجات، ولكن دابا الدرس ديالنا هو ال blend mode. هي انا كيفاش نتعلم نعدل هاد ال blend mode ونخدم داكشي اللي خدمنا مثلا اللي فحال ال mask وال brush tool. حاجة أخرى نقدر نعدلها كنا شفناها في القسم، هي كيفاش مثلا نرجع لهاد الراجل هذا نرجع عنده tatouage. كنا شفناها مثلا، نعاودو نمسحو هادشي. كنا قلنا ملي كيعطيني أول حاجة كنفتح التصويره ديالي، شنو خاصني نعدل؟ شنو هما الحاجات اللي شفنا الاولى؟ اللي هي نعدل التحديد. غنمشي نختار اداه ديال التحديد المناسبة للخدمة ديالي، ونعدل التحديد مثلا العمق. نقدر نزومي باش نخدم مرتاح، باش نخدم دقيق. وهادي of course كتخدم بال AI، راه كيفهم. بغيت نمسح شي حاجة قلنا شنو كنعدل، كنبرك على Alt باش هنايا فهادي كتكون زائد، كترجع كتعدل Alt كترجع ناقص. نقدر نقص مثلا هاد الزيادات هو اللي زاد فيهم، نقدر نقص مثلا هاد الزيادات هادو، نزيد هنايا. هيدا نكونو سالينا. قلنا في الدرس ديالنا ما خصنيش نعادل contrôle J، واخا contrôle J غادي تخدم لي صافي، راه خديت العمق ديالي. عندي الطبقة فاش نخدم، عندي الطبقة العادية الأولانية، عندي الطبقة العادية، وعندي الطبقة فاش نخدم اللي هو العمق. ولكن هذا العمق هذا لو وقع لي فيه شي مشكل ولا شي حاجة ما نقدرش نموديفيه، يعني شنو خاصني نعدل؟ فاش نعدل ال sélection قلنا الخطوة اللي حسن هي أنني نعدل mask. نعدل mask، نعدل copie لهاد البلاصة هادي باش يرجع لي التصويرة ديالي كما كانت. دابا أنا عندي جوج الماسكات، يعني عندي جوج العنوقة، وأنا بغيت التصويرة ديالي الأساسية ترجع. شنو نحيد ال mask من وحدة صافي. دابا عاوتاني بحال قبيلاتي، عندي العنق فين نخدم، وعندي التصويرة ديالي. دابا غادي نحاول نجيب التصويرة. أنا دابا غادي نجيب التصويرة، غادي نحطها هنايا، غادي نحاول نعوضها على حسب البلاصة، نتحكم في الطبقات ديالي. غادي نحط الطبقة هي الفوقانية. دابا شنو غادي نعدل باش يتحط لي هاد التصويرة، تحط لي في ال sélection اللي عدلت؟ خاصني نعدل contrôle Alt J. Contrôle Alt J اللي هي ال clipping mask اللي شفنا. دابا كنخدموا الحاجات اللي قرينا في الدروس اللي فاتوا. مور ما عدلت ال contrôle Alt J غادي نحاول نبدل ال blend mode لشي حاجة. تقدر تجيبها لي قريبه. الاغلبية ملي كتكون حط شي حاجة على شي حاجة واقعيه، الحياة الواقعيه، لا اما mockup، لا اما مثلا شي رسمه في الحيط، لا اما مثلا tatouage لبنادم، اغلبية نعدل هادي الثانيه، هاد multiply هادي اغلبية هي اللي كتخدم مزيان. بطبيعة الحال انا ما ساليتشي، نقدر مثلا نعاود ال sélection ديالي. دابا ال sélection خصني نفهم الماسك. دابا الماسك عندي كحل، يعني حاجات اللي ما كيبانوش راهما كحل، الحاجات اللي كيبانو من العمق هنايا راني بيض. يعني الا بغيت نزيد نبين شي حاجه، شنو خاصني نعدل؟ خصني اللون ببيض، خصني اللون ببيض باش نزيد نبين. وباش نمسح شنو خاصني نعدل؟ خاصني اللون بكحل، حيت الحاجات اللي ما كيبانوش راه كاملين بكحل. نزيد نمسح لهنايا شوية. صافي، دابا غادي نعوض شي حاجات اللي ماشي ضروري نفهموهم دابا، اللي غادي نشوفوهم من بعد. مثلا كيفاش نعوض الاضاءة، ولا نعوض ال blending mode، نعوض الضوء ابيض في التصويره ديالي. ولا كيفاش كنعوض الالوان باش كنقاد الاضاءة. نعاود شوية الشفافية. اذا كنكون ساليت وعدت الراجل ديالي tatouage كيبان واقعي، ما كيبانش فوتوشوبي. والخطوات اللي فتحات لي هادي، والخطوة اللي فتحات لي انني نعدل هاد ال design هذا، هي هاد ال blend mode، هاد ال multiply. خصنا نفهموا هاد الاضاءات هادو. صافي، هادشي اللي كنا شفنا في هاد الحصه. نتلاقاو في الحصة اللي ما جاية ان شاء الله.